واخيرا الحمد لله راح ارجع للشمال. راح اشتاق لاصحابي واخواتي وبيتي، وانا هين اليوم ان شاء الله رايح، راح اصور لكم كل شيء وراح اجهز حالي و let's go. هاي لبست الشنطة وجهزت اغراضي طبعا هيك هون والشنطة وعلى الشمال let's go. واخيرا يا جماعة هينا وصلنا تبت الدويري بعد كل تعب. تمام، راح اصوركم لسه لقدام. يا جماعة شوفوا قديش كمية الناس هان، مش طبيعية، ناس كثير وضمان كثير. بس ثواني افرجيكم اياهم. شوفوا يا جماعة كيف، يا الله قديش، يا الله الناس بتجري قاعدة مش دارية، تعبانين. شايفين يا جماعة كيف؟ يا الله هدول الناس تمام يمشوا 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 لحد ما يصلوا. يا الله فتت شارع البحر وهينا لسه بنمشي في الطريق. تمام، بس تعب تعب مش طبيعي. هذا صار شو حاجز حاطينه، فبنحاول نعبره. تمام، نرجع لكم. لسه قاعدين بنمشي، تعب تعب مش طبيعي. مرقت شارع مش عارف وين بودي المشكلة. أنا راح أسأل الناس الوقت، المشكلة مش عارف وين أروح. شوفوا يا جماعة إيش هذا، والله ما عارف. يا الله شوف الحياة صارت. هيا رجعنا حارتنا يا جماعة. شوفوا كيف، والله أنا فاهم وين هي. إنها قربنا نوصل يا جماعة. شايفين إيش هذا؟ دمار مش طبيعي، مش طبيعي. هنا قربنا نوصل، يلا هنا على الطريق بيتنا لسه. شوفوا يا جماعة، شوفوا والله ولا إشي، ولا بيت ولا حاجة يا جماعة. الله يعينهم الناس كيف بدها تعيش. شوف هاي حاطة، هادي حاطة، ما ادري مش عارف انا وين انا والله. هي سيارة ابويا هياك. يا الهي والله ما هاي بيتنا، هذا بيتنا الحمد لله الحمد لله. وهاي وصلنا الدار، يا الله هاي الدار وصلناها أخيرا بعد موت وتعب. يا إلهي إيش هاد؟ شايفين كيف؟ لسه كل هذا بده تنظيف، ما يكفيك الغرف لسه بده تنظيف. ها لسه أخ لسه كله بده تنظيف. يا إلهي لسه انتم ما شفتوش المطبخ كمان. الله يعينك يا أمي، هاي المطبخ يا إلهي لسه كله بده تنظيف. شايفين يا جماعة كيف؟